اوب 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 ركزوا معايا. يا ويحيى دائما في سوريا. انا مش بحر، كي نجي مش بحر هو ما يخلينيش انا بس. وايد يا اخو، ما اقدر واش نتحمل واقده بزاف يا اخو، يا ما مال من الاخر. كل عليه غير ربي ونجي مشمع عندي البرد، نجي ندخل يضربني ساعدوا، كل عليه ربي وطلب السلطات الماليه. حسنا شافونا كلاب عندهم، خاطر حنا ما عندناش حق في الجزائر، ما عندناش كاع حق في الجزائر، كاين البلدان الاخرين. اليوم غادي نحاول نبسط لكم باش كلشي يفهم. خاص تعرفوا ان الجاره كيتحكم فيها هذا بمساعدة جوج ديال les gérants، هذا وهذا، وباش يستمتعوا بالخيرات ديال هذا وهذا بدون مشاكل خاصهم كيفاش يسكتوا الصوت ديال هادو. فكروا تفكروا، قالوا خصنا نلهيوهم بشي عدو وهمي اللي هو هذا، وبالتالي ولاو تيكرهوا، عوض ما يكرهوا هذا وهذا، ومشاو كيبوسوا يد هذا. وباش ينفسوا على الثوران ديال الشعب خلقوا لهم قضية اللي هي هذه، وبالتالي عوض ما يفكروا باش يثوروا على هذا وهذا وحتى هذا، ولاو كيطالبوا بفتح الحدود وبغاو يجاهدوا في المكان الخطا. لكن عدد كبير بدا كيعيق وبدا كيدخل في المقارنات، كيفاش حنا عندنا هذا وهذا، ولادنا مساكن ما عايشينش بحال هذا. عمليها موزة جاية كل عام الإمارات بخير. الامر اعقد من هذا، ولكن باش كلشي يفهم اضطريت ندير فيديو بحال هذا، وتسناوني مرة مرة ندير فيديوهات بحال هذا. سواء في الفضاء، سواء في التعليم العالي. اعطيني حق.